أنا الآن في المسجد الأقصى. قامت الصلاة العشاء، تأخرت بسبب الازدحام في الطرق وفي التاكسي. الآن أنا في المسجد الأقصى، المصلين والصخرة أمامنا. ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. قال يا أيها الملأ أيكم يأتوني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. هذا ممر يؤدي إلى ساحة المسجد الأقصى إلى الرجال، كله أشجار مشجرة.